طيب تفضلوا. الآن ببدأ معكم بإذن الله على استماع الأسئلة اللي لديكم، وبأقرأ بعض الأسئلة وبجاوبكم. طبعا الطرح سيكون جواب على أسئلة، إن شاء الله في أطروحات أخرى نخصص الموضوع معين ونتكلم فيها، لكن رجائي الحار من الجميع أن تكون الأسئلة مختصرة. لذلك بعض الأسئلة الطويلة يمكن ما أقدر أجاوب عليها حتى يستفيد الجميع، وبعض الأسئلة أبغاكم تتنبهون إلى أنها هي عبارة عن قضايا، يعني ما نقدر نجاوب على السؤال إلا بمعرفة الكثير من التفاصيل، فحاول تركز على جزئية أو موضوع قانوني يهمك ونجاوب عليه إن شاء الله بشكل مباشر. طيب، بسم الله. طبعا بعض الأسئلة اللي ما عندي عليها جواب أو مو بواضح بتجاوز، بس عشان ما أتأخر في إني أقرأ بعض الأسئلة اللي أشوف إنه ما في فائدة من الجواب عليها. للجميع وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يحفظكم ويبارك فيكم، وأنا أدري إن كل واحد محسن الظن بأخيه، وأنا اللي والله ودي أتواصل مع كل شخص، ودي كذلك بالاتصال وبالمشاهدة وبالمجالسة، وهذا من دواعي سروري. طيب، في سؤال يقول أخوي عندي سؤال أكاديمية زاد أقدر أعمل بها، ماني فاهم السؤال هذا. يقول تم فتح منازعة تنفيذية وتم السداد، هل يسترد لي القاضي المبلغ الزائد؟ وش المقصود بالمنازعة التنفيذية؟ طبعا المنازعة التنفيذية هذا إذا كان في سند لأمر أو شيك أو صك تم تنفيذه عند محكمة التنفيذ، تبغى تعترض على التنفيذ تتقدم بمنازعة تنفيذية. طبعا المنازعة التنفيذية قد يكون لعيب في السند، قد يكون لأسباب أخرى، مثلا أنك أنت دفعت أنك تقول أنك أنا أنك سددت، كذلك أنه يكون هناك اختلاف في المبلغ اللي سددته إلى غير ذلك من الأسباب اللي بسببها قدمت المنازعة التنفيذية. هل يسترد القاضي المبلغ الزائد؟ نعم، إذا في مبلغ زائد ممكن يسترد لك القاضي المبلغ الزائد، وقد على حسب تفاصيل القضية ترفع دعوى مستقلة بالمطالبة بالمبلغ الزائد. إيش أفضل تخصص في القانون تحسه مطلوب؟ الصدق إن القانون بحر، ما في تخصص نقول هو الأفضل، يعني في تخصص قد يكون مناسب لك ليس مناسب لغيرك، في تخصص يحتاجه الشخص اللي يعمل في المحاكم أكثر، وفي تخصص يكون مناسب للشخص اللي يتعامل مع الشركات وبعض القطاعات أكثر. ليش أنا أقول ما في سؤال أو عفوا ما في جواب يصلح لكل أحد؟ القانون فيه قانون تجاري، قانون جنائي، زي ما نسميه مدني، فيه أشياء قضائية تحتاجها في القضاء، في أشياء من القانون قد لا تحتاجها في القضاء ولكن تحتاجها في أمور أخرى وفي أماكن أخرى إلى غير ذلك. فإذا القانون بحر ما أقدر أقول، لكن ممكن لو سألني شخص وقال أنا إمكانياتي كذا أو أنا عندي كذا وكذا وش الأفضل، ممكن نقدر نقدم أو نقترح الأفضل. يقول كفيل السابق رفع دعوى ضدي بأني تبديد عهدة، مع العلم أني لم أستلم أي عهدة ولم أوقع على أي مستند عهدة، ولكنه جايب شهود زور. يقول كفيله السابق رافع عليه قضية بأنه استلم عهدة أو أنه ضيع العهدة، وهذه تكثر. يجي الكفيل يرفع على المكفول، أو شخص يقول أني أعطيتك الشيء الفلاني وأنك خنت الأمانة ضيعتها، سواء كنت موظف أو غير موظف. هل له حق ولا ما له حق؟ أنا أقول لأي شخص تطمن أن مو بكل دعوة ترفع عند المحكمة الجزائية ولا في الشرطة ولا في النيابة أنه معناه بيثبت عليك، إلا إذا جاب البينات فموقفك سيكون أكيد الموقف الأضعف، لأن الآن أحضر بينات تدل على أنك أنت فرطت في العهدة. لذلك أنبه الجميع لا تستلم أي عهدة وتوقع أنك استلمتها إلا وأنت الحافظ لها. يعني مثلا أنا ممكن أخذ هذه عهدة الماء مثلا، يقول وقع أن هذه عهدة فأستلمها أنا، ولكن هذا الماء يستخدمه، خليني أضرب مثال حي، هذا الآن مثلا جهاز آيباد، أنا أجي أخذ الجهاز الآيباد من شركة إبراهيم المهيزة للمحاماة كعهدة، ولكن جهاز الآيباد يستخدم 10 أشخاص. الآن أنت لما تأخذ عهدة يفترض أنك تكون مستقل باستخدامها وفي حفظك الكامل، أما أني أخذ عهدة ويستخدمها الشركة كلها، لا، مو منطق هذا. فلذلك تنبهوا، لأن هذه قد تستغل على الأشخاص فيما يخص العهد. طيب، ما رأيك في دبلوم المحاماة؟ هل له مستقبل في مهنة المحاماة؟ طبعا الدبلوم، كثير من الدبلومات تعامل أو تعادل الماجستير.
هذا من جانب. لكن إذا تتكلم كمستقبل مهني أو كخبرة، لا شك فيه الكثير من الدبلومات لها إضافة جيدة ويستفيد الناس من هذه الدبلومات. فأنا دائما أحث على أحث أي شخص يدخل في هذا التخصص أنه يستفيد، يعني تستفيد سواء بالشيء العملي، سواء بالدراسة النظرية، سواء بالقراءة والبحث، بالمجالسة، أي طريقة تقدر تستفيد منها أنا أنصحكم أنكم تستفيدون. الصوت واضح؟ ترى أتكلم لكني ما أسمع. بارك الله فيكم، وأنا أحبكم أكثر وأكثر، وأحبكم الله الذي أحببتمونا فيه. طيب، يقول شخص رفع علي قضيتين وكله صدر حكم لي، هل أطلب رد اعتبار؟ سبق تكلمت في حلقة، هل كل قضية ترد يكون فيها رد اعتبار أو نسميها دعوة كيدية؟ أختصر لكم باختصار، بعطيكم جواب مختصر أو قاعدة: ليس كل قضية يحكم القاضي بردها معناها أنها قضية كيدية. يعني باختصار، إذا أنت تبغى رد اعتبار من شخص أو تبغى تثبت أن الدعوة كيدية، لابد يكون عندك دليل على كيدية الدعوة. مثلا تقول والله يرفع علي قضايا كثيرة، أو تقول عندي أدلة أن الدعوة هذه كان يقصد منها الإضرار، يقول والله لا مرمطك في المحاكم، والله لا جرجرك، أو أن الأدلة اللي جايبها أدلة مزيفة. أي طريقة تقدر تثبت فيها عند القاضي أنه أراد الإضرار بك، فبالإمكان اللي هو طلب رد الاعتبار أو إثبات أن الدعوة كيدية والمطالبة بالتعزير. طيب، يقول أنا عندي قضية عمالية في التنفيذ منذ 5 شهور، والخصم رفع التماسين واعتراض وما أعرف ما العمل. طبعا إذا أنت عندك قضية منفذة صدر لك حكم قطعي، الالتماس في الأصل أنه ما يوقف الحكم، الأصل في الالتماس أنه ما يوقف الحكم، فلذلك لا تشيل هم أبدا على أنت ما أنت عليه. وهو إذا قدم التماس تنظر الدائرة في الالتماس، قد تقبل أو قد ترفض، لكن الأصل أن الالتماس لا يوقف الحكم تماما. كذلك طلب النقض لا يوقف الحكم إلا إذا قررت محكمة الاستئناف إيقاف الحكم، وهذا نادر جدا، لأن البعض بعد ما يصدر له حكم يقلق أنه يشوف في منصة تناجز فيه طلبات التماس، فيقول أخشى أنه يوقف حكمي، الأصل أنه ما يوقف الحكم. جزاكم الله خير، أسئلتكم جدا منطقية ومختصرة حتى نقدر نستوفي أكثر قدر ممكن. يقول إنسان اشتكاني بموجب كشف حساب ومعي موضوع كبير، ما فهمت. طيب، يقول عندي سؤال أكاديمية زاد أقدر أعمل بها؟ ما أعرف والله الأكاديمية، فأعتذر منك أخي الكريم، يمكن سألت أنت قبل هذا، قبل هذه المرة ما أعرفها. عندي سؤال يا شيخ، زوجتي مع عيالي عند أبوها بالرياض وأنا بمكة وما تبغى ترجع، أقدر أرفع فسخ العقد يا شيخ الآن؟ اللي فهمت هذا الرجل يقول أن الزوجة رافضة ترجع، ممكن ترفع فسخ النكاح. طبعا فسخ عقد النكاح الأصل وفي الغالب أن يرفع من قبل المرأة، وقد ترفع الفسخ أنت كرجل، ولكن المتقرر فقها أن الفسخ لا يرفع إلا لوجود العيوب الشرعية المذكورة في كتب الفقهاء. لكن الآن من مسائل النوازل، وهذه وجهة نظر شخصية، من مسائل النوازل وجود النشوز أو عدم رجوع المرأة البيت الزوجية مثلا، أو تعطل الحياة الزوجية. مثلا المرأة تقول أنا ما أبغاك، وفي نفس الوقت المرأة ما راح تطالب بالفسخ، فالحياة معلقة. هل ترفع الفسخ؟ هل ترفع الطالب بالفسخ أو لا؟ ممكن ترفع الطالب بالفسخ والمحكمة تقرر. طبعا هذه القضية لها عدة احتمالات، ليس احتمالا واحدا. يقول معي أوراق ومحادثات والقاضي ما استمع لي، واعترضت حكم للمدعي بحجة حوالة قرض حسن، مع أن الحوالات ليس له كاتب أسماء أشخاص، ورفعت التماس ورفقت المحادثات والكشوفات، إلا أنه القاضي ما أخذ بشهودي ولا شيء، وجه اليمين. طبعا إذا عندك بينات وأوراق ومحادثات، الأصل تقدم وقت الجلسة. صدر حكم ما لك إلا الاعتراض عند المحكمة أو عند محكمة الاستئناف. لو اكتسب الحكم القطعية تطلب النقض عند المحكمة العليا. بعض الأسئلة يعني مقدر الوضع، إنه يقول القاضي ما استمع لي،
ما في حل يعني نتناقش أنا وياك فيها الآن، لكن الإجراء المتبع محكمة ابتدائية، محكمة استئناف، المحكمة العليا. في إجراء آخر جانبي أو يجي عرض اللي هو الالتماس، إذا عندك أوراق جديدة ممكن تتقدم بالتماس. يقول هل في إجراء رسمي تقدم به المنفذ ضده لقاضي التنفيذ من أجل المحاصصة بين الدائنين مع العلم أن الديون أكثر من أصول المدين؟ نعم، فيه نص في النظام أن الأصل إذا كثر الدائنين أصلا يفترض أن تكون كلها في دائرة واحدة ويتم المحاصصة بين الدائنين. يعني مثلا شخص عنده مليون، أصوله تقدر بمليون، عنده سيارة تقدر بمليون وعليه 10 أشخاص، وكل شخص يطالب هذا بمليون وهذا بمليونين وهذا ب3 ملايين وهذا ب500 ألف. تجمع الدائرة الديون وتقسمها حسب نسبة كل دين. هل إذا تأخر التنفيذ بعدم التزام الخصم ورفع التماسات واعتراضات المطالبة بالتعويض، التعويض على التأخر بالسداد غير مقبول. هل لجنة الصلح لها صلاحية إحالة الدعاوى دون محضر أو علي مبالغ تصل مئات الألوف ودعاوى تم إيقافها من طالب الصلح دون إجراء أي اتصال؟ الأصل في غالب اللي هو لجنة أو منصة تراضي اللي تكون قبل رفع الدعوى، منصة الأصل فيها الصلح والتراضي، يعني ما هي بمنصة تتخذ إجراءات قضائية ولا بد حضور الأطراف ولا بد تبليغ رسمي، هي منصة صلح أصلا. فالإجراء الأهم اللي هو يكون في الدائرة القضائية، أو إذا كان في خبير، أو إذا قررت المحكمة الإحالة إلى قسم الصلح لطلبات معينة، هنا الآن لابد نتحقق من الإجراءات. يكون في حالة عدم حضور خصمي في التقاضي الإلكتروني عن بعد وانتهاء الوقت المحدد ماذا يحدث؟ الأصل إذا تبلغ المدعى عليه، والغالب الآن متبلغ لأن الآن تبليغات إلكترونية، الدائرة تنظر في الدعوة وتستمر في الدعوة ولا تتوقف، وإذا كان عندك بيانات تحكم لك الدائرة بشكل مباشر. الأوراق المزورة غير المستخدمة هل تعتبر جريمة وما هي عقوبتها؟ الأوراق بين قوسين تجارية، نعم جريمة، نعم جريمة، سواء استخدمتها ولا ما استخدمتها. طبعا إذا استخدمتها بتكون الجريمة أكبر، ما في شك، لأن الاستخدام لا يلزم لإثبات التزوير والعقوبة على التزوير. العقوبة منصوصة في نظام مكافحة التزوير، عقوبة تبدأ وتصل، يعني عقوبة موسعة حسب الأوراق ونوع الأوراق، في أوراق عادية، أوراق تعتبر محررات رسمية، وحسب الاستخدام وحسب حجم الورق إلى غير ذلك من التفاصيل. لا أحد فضلا لا أحد يرسل لي رسالة ثم يكمل في رسالة ثانية، اجمع سؤالك في رسالة واحدة ولا عاد تعيد الإرسال حتى بس ما أتلخبط مع الرسائل الأخرى. أنا بمشي على الأسئلة بالترتيب وإن شاء الله إني ما أنسى أحد. أحبك الله الذي أحببتنا فيه. زميلة زوجتي تطلب زوجتي دين 10,000 ريال، وزوجتي حلفت اليمين وعندي الوصل لزميلة زوجتي. إذا اشتكيت زميلة زوجتي يصير كيدي علي أنا أطلب زوجتي 10,000. الله يبغى لها إعادة. زميلة زوجتي تطلب زوجتي 10,000 ريال، وزوجتي حلفت اليمين وعندي الوصل زميلة زوجتي. اشرح لي يا شيخ. زميل زوجته تطالب زوجته ب10,000. جيد، ممتاز. والزوج عنده الوصل حق المرأة الدائنة ان الحق معه. ممتاز. وحكم لزوجته لكونها حلفت. ممتاز. يقول انا الزوج وزوجتي حلفت كذب. طيب. يمين غموس، وعندي بينة تدل على ان الحق مع صديقة زوجتي، فلو وقفت مع صديقة زوجتي تكون دعوة كيدية كذا. أنا إذا اشتكيت زميلة زوجتي يصير كيدي علي أنا أطلب زوجتي 10,000 ريال. المشكلة في آخر السؤال يقول إذا اشتكيت زميلة زوجتي يصير كيدي علي أنا. الآن الصورة وصلت، بس إذا اشتكيت زميلة زوجتي يصير كيدي علي أنا أطلب زوجتي 10,000 ريال. في مشكلة في الضمائر متداخلة شوي، لعل السائل يعيد السؤال. فهمت الجزيرة؟ هي لخبطة. طيب عشان بس ما أنا ودي أجاوب، بس الأجوبة القانونية أكون حذر فيها، لأني ما ودي أجاوب جواب ويفهم بشكل خاطئ وترتب عليه إشكال للشخص السائل. أعتذر منك.
في أخ ذكر قال كاقتراح بعد إذنك لو تسوي مقطع تعرض فيه قضية وكيف تم الفصل فيها، إن شاء الله بإذن الله إني أذكر بعض التجارب الواقعية. يمكنني ذكرت في بعض الحلقات في اليوتيوب لكنها تكون مختصرة، لكن مقترح جيد ومحل النظر إن شاء الله. طيب يقول أعمل في شركة ولي رواتب سنة كاملة لم أستلمها، والشركة صدر قرار بتصفيتها ودعواي حاليا منظورة لاستخراج رواتبي، هل يضيع حقي إذا تم تصفية الشركة؟ إذا تم تصفية الشركة يجتمع الدائنين كلهم ثم يتم تصفية الموجودات حسب عدد الدائنين. يعني مثلا عندنا 10 ملايين ريال وفي مديونيات بمبلغ وقدره كذا وكذا، تقسم حسب المبالغ الموجودة، لأن الشركة يرجع لأصول الشركة ما يرجع للشركاء، الشركاء ما لهم علاقة إلا في أشياء استثناها النظام. يقول حطوا لايكات المحامي وش دعوة ناسين شكلكم، جزاك الله خير. اللي قال انظر سؤالي الله يسعدك في الأعلى تجاوزته، والله ما ودي أتجاوز أحد بس خلني أرجع، تستاهل. ما حصلته. ما حصلته معليش. زوج بنتي اشتكى بنتي 15 شكوى كلها كيدية، كيف ناخذ حقنا بسبب طلب بنتي فسخ النكاح؟ مثل هذا التعدد والكثرة القضايا 15 قضية هذه يدل على كيدية الدعوة، وهذه من أكثر المعايير اللي نقدر نقول أن الدعوة كيدية. طيب وش الحل؟ الحل أن نرفع دعوة إما في نفس الدائرة اللي رفعت فيها الدعاوى الكيدية أو عن طريق الشرطة، إقامة الدعاوى الكيدية يكون فيها حق عام وحق خاص، لأن هذه فيها إشغال الجهات المعنية، إشغال المحاكم، وكذلك حق خاص الدعاوى الكيدية والضرر من الدعاوى الكيدية. ماذا عن القضايا التي وقعت قبل قرار سلخ الاختصاص من المحكمة الإدارية للمحكمة الجزائية، مثال تزوير الموظف العام؟ طبعا اللي يسمع سلخ يقول الموضوع شكله خطير ولا صعب. أنا بأذكر قاعدة عامة حتى يستفيد الجميع. الأصل في بعض المحاكم يتم سلخها. وش معنى سلخها؟ يعني مثلا في بعض القضايا كانت من اختصاص المحكمة الإدارية، قضايا جنائية أو جزائية خلينا نقول في اختصاص المحكمة الإدارية، جاء قرار يطلع القضايا هذه يوديها للمحكمة الجزائية التابعة لوزارة العدل. الأصل أن كل سلخ ينظر فيه على حسب القرار الصادر فيها. طبعا أحيانا تسلخ المحاكم كلها، يعني ننقل المحكمة ونوديها للمحكمة الثانية، هذه تمشي على نفس ما هي على نفس الحال. أحيانا ينقل الاختصاص، يعني المحكمة باقية لكن نقول خلاص اللي له مطالبة مالية ما عاد يجينا هنا، يروح للمحكمة الثانية، فالقضايا اللي باقية تكمل على حالها واللي الجديد جديد. يعني مثل القضاء العمالي كان في مكتب العمل، لما سلخ القضاء العمالي إلى المحكمة العمالية من مكتب العمل، اللي باقي في مكتب العمل يستمر. أما القضايا الجديدة فيفتح فيها قضايا جديدة في المحكمة العمالية. قضية نصب واحتيال، هل أطلب بإرجاع المبلغ فقط أو أطالب بالتعويض عن فترة بقاء المبلغ عندها لأكثر من 7 سنوات؟ رأيك يهمني. طبعا التعويض على بقاء المبالغ هذا قد يدخل في الربا وهذا ممنوع، وكذلك في مسألة خلافية طويلة شرط الجزائي وما إلى ذلك من مدخل الجميع فيها، لكن عموما مطالبة بتعويض على بقاء المبلغ لا، لكن ممكن تطلبه بالتعزير أو الأتعاب اللي تكبدتها للمطالبة باسترجاع المبلغ، هذه ممكن تطالب بها. طيب يقول أنا مطلق زوجتي وعندي ولد عمره 1.5 وأنا مغترب، طلبت من عمي يروح فيه بيت أهلي من أجل أتصل وأشوف ابني، يحق لي هذا؟ أتمنى الرد. عموما أي شيء فيما يخص زيارة الأولاد الطريقة الصحيحة أنك تقدم فيها دعوة زيارة. يعني بعض التفاصيل اللي مثلا هل أقدر ألزم مثلا أني أتصل عليه بالتليفون يكون عنده تليفون؟ الأصل ما في إلزام، الأصل ما في إلزام. طبعا مو معناه مالك حق كأب ولا كأم نقول لابد أنك تقدم دعوة عشان يثبت لك أنك تأخذه ولا تزوره، حسب الإجراء المتخذ والمتبع. أنا عندي علق
بتحرك البث عندكم ولا وش وضعه؟ مضبوط؟ ايزي. طيب يقول طلاق باطل وبالإجبار وتم تهديد الزوجة وتهديدي بالقتل وأريد إبطال الطلاق بحكم أنني لم أنطق بها والسبب جد الزوجة وأبي خاف علي من القتل وأجبرني على توقيع وأخبرتني أني لا أريد الطلاق. المحكمة أفضل. عموما أي طلاق يصدر بإكراه من حقك إبطال هذا الطلاق. أي طلاق يصدر بإكراه الأصل فيه أنه لا يقع. طبعا أنا ما أتكلم كفتوى، أتكلم كجانب قضائي وقانوني ممكن تدخل في إبطال الطلاق. طبعا مسألة الفتوى ممكن الإنسان يرجع ويستفتي أهل العلم في إيقاع الطلاق من عدمه، لكن كإجراء قضائي ممكن تتقدم بدعوى وتطلب فيها التفاصيل اللي هو حصلت معك. مثلا إذا كان أنت أوقعت الطلاق وأثبت، تطلب إبطال هذا الصك بمنازعة قضائية. هل هناك نص يجبر الجار السيء على بيع عقاره في حال تم تأديبه من قبل النظام ولم يرتدع، حيث تم الحكم عليه مسبقا بالسجن أسبوعين؟ لا، ما في نص نظامي على أن الجار يجبر على بيع العقار. أنا طبعا أمشي بالترتيب. أنا الآن عند الأسئلة اللي في الدقيقة 9:21. طيب، تحول لي مبلغ من سنتين، وبعد كده جاب كشف حساب من البنك ورفع بها قضية علي، وكانت الحجة كشف الحساب. لي يا شيخ قضية وحولت المحكمة التنفيذ وطبق قرار 46. هل أقدر أوقف راتب الخصم طولة القضية؟ ترى العذر أحيانا نفس الأسئلة مكتوبة كذا، يعني ودي والله أقرأ لكم زين، بس عاد هو اللي فهمت يقول تحول علي مبلغ مالي وبناء على كشف الحساب. أنت هذا سؤالك، بناء على كشف الحساب تم الحكم عليك. الحكم عليك بناء على كشف الحساب مو بغريب، هذا شيء صحيح يعني يكون. عاد وش سبب الحوالة؟ هل صحيح أنها قرض ولا مو بقرض؟ هذا أمر ثاني. أنا مطلق زوجتي. إيه، كتبت سؤال والظاهر ما طلع لك، جاي لونه رمادي، إن شاء الله يطلع. تم رفع بلاغ تغيب كيدي، لكن الكفيل لم يحضر إلى جلسات مكتب العمل، ورفعت عليه قضية وردت، ومكتب العمل لم يوصفنا. هل المحكمة الإدارية مختصة بموضوع بلاغ التغيب؟ أحتاج أتصور أكثر، فما أعتذر عن الجواب. يمكن تصوري ناقص أو ما عندي جواب فيها واضح. أنا مطلق زوجتي وعندي ولد عمره 1.5 سنة وأنا مغترب، طلبت من عمي يروح فيه. هذا تكلمنا عنه. مستأجر لم يسدد فواتير الكهرباء والمياه وفي عقد إلكتروني، كيف طالبه بالسداد؟ ما فهمت. في عقد ولا ما في عقد؟ ما أدري. عموما إذا ما قدرت بموجب العقد أو ما قدرت تسدد، أو عفوا إذا سددك الأجرة باقي الفواتير الكهرباء، ما ممكن الطالبة بالكهرباء، ما في دعوة مستقلة، ما في إشكال. العقود الإلكترونية ما فيها شيخ. ما تنظر المحكمة فيها. لا أتكلم ما فيها شيء يلزم بالكهرباء والمياه. شكل ما حسب اتفاق البيع. كان يذكر في العقود الإلكترونية، لكن الآن ما يحضرني اللي هو العقود حقت إيجار، ممكن يرجع لها. لكن عموما كحق مطالبة تقدر تطالب، ترفع في المحكمة المطالبة بالكهرب والماء. طيب يقول ممكن أسأل طال عمرك، وين راحت الأسئلة؟ بعد القضية تنتهي بطلب اليمين، هل تفتح مرة ثانية ولا بحكم منتهي بحكم قطعي واجب التنفيذ؟ ما فهمت السؤال. التوكيل عن أبشر بإفراغ العقار واستلام مبالغ مالية كبيرة، كان أول ما في توكيل، الآن في توكيل، تقدر توكل باستلام المبالغ والعقار والإفراغ، اللي هو يسمونها الصلاحيات عالية المخاطر. أول ما كانت موجودة، الآن موجودة. في كتب الفقه يذكرون تقدير الشجاج بقيمة العبيد. كيف تقدر الحين؟ لجنة مقدر الشجاج تقدر. لي على أشخاص دين وله سنين ويماطلون في تسديد
وليس لدي إثبات بهذا الدين وأريد رفع شكوى. هذا سؤال مهم، بحاول أني أنقل من بعض الأسئلة التوعية في بعض التفاصيل تهم الجميع، لأن البعض يمكن يقول ما أستفيد من سؤال غيري، لكن خلني أفيدكم جميعا. الآن عندك دين عند محمد وناصر وزيد وعبيد، هل تقدر الطالب نقول إذا عندك إثباتات، خصوصا كشف الحساب، ترى كشف الحساب من أفضل الأدلة، ما عندك ما فيه إلا أنك ترفع عليه قضية ويحلف يمين، تقولي راح حقي، أنت فرطت وضيعت حقك. السند لأمر يحتاج إلى شهود، لا ما يحتاج، استعن بالله ونفذ. في حال إنكار المدعى عليه كامل الدعوة وحلف المدعى عليه اليمين بالتورية، في حال إنكار المدعى عليه كامل الدعوة وحلف المدعى عليه اليمين بالتورية، لأن الحكم يترتب عليه أضرار كبيرة على المدعى عليه، فما حكمه؟ حكمه هذه يمين غموس. النبي صلى الله عليه وسلم يقول يمينك على ما يصدقك به صاحبك، يعني هذا أصلا كاذب، وكون أنه يوري في اليمين ويضيع حق الغير هذه يمين غموس. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول من حلف على يمين صبر يقتطع بها مال امرئ مسلم لقي الله وهو عليه غضبان، فالأمر فيها خطير. يقول لدي قضية تجارية وصدر الحكم الابتدائي لصالحي بعد أن أن أصدر الخبير تقريره وتم فسخ العقد بيننا بالاتفاق أمام قاضي الدائرة. الآن المدعى عليه والمحكوم ضده استأنف يريد إلغاء فسخ العقد وكذلك يطعن في الخبير. ما وضح السؤال. يطعن في الخبير بأنه غير خبير وأن تقريره غير صحيح وكذلك أنه متحابي مع المدعي. طبعا الأصل في رأي الخبير أنه يستأنس به، لكن بعد نظام المحاكم التجارية أعطت قوة لرأي الخبير، لكن للدائرة إذا رأت هناك خلل في رأي الخبير أنها تبطل رأي الخبير، لكن هل يقدر ولا ما يقدر ترجع إلى تفاصيل القضية وما هي المستندات التي بنى الخبير عليها رأيه إلى غير ذلك. فما نقدر نجزم نقول يقدر ما يقدر، لكن أي شخص يستطيع أن يطعن. يعني باختصار يا أحبة، أحيانا البعض يقول لي أقدر أعترض، أنا أقول لك من حيث الصلاحيات النظامية تقدر تعترض، لكن هل سيقبل اعتراضك أو لا هذا علم عند الله. هل موقفك قوي أو لا نحتاج أن نشوف ايش الادله عند الطرف الاول، الطرف الثاني، ايش قوه الادله، ثبوت الادله الى غير ذلك، ايش الدفوع اللي دفع بها الطرف الثاني، نقدر نقول موقفك قوي موقفك ضعيف الى غير ذلك. يقول طلع لي حكم في التجاريه وعندما استأنف خصمي حكمت التجاريه بعدم الاختصاص والان نحن في المحكمه العامه، هل استطيع طلب نفس الخبير الهندسي الذي كان منتدبا من التجاريه لاننا دفعنا له اتعاب كامله؟ ممكن، وهذا يرجع لتقدير الدائره القضائيه. الله يجزاكم خير ويكتب أجركم كذلك ومنكم نستفيد. طيب يقول إذا انتهت الجلسة الإلكترونية يطلب مني انقطاع الكتابة، ما أدري. أنا صدر لي قرار 46 من ضمن القرارات أن تم الحجز على مبلغ في حساب المنفذ ضده ولم يكتمل وتم تحويل المبلغ على حساب المحكمة. سؤالي كيف طريقة الحصول على المبلغ؟ للفائدة في التنفيذ غالبا إذا المبلغ أودع كامل يتحول بشكل تلقائي في الغالب. طبعا إذا كان المبلغ متقطع يعني سحب مبلغ بسيط أو دفع مبلغ بسيط في الغالب يحتاج أنك تراجع المحكمة، وكذا ولا كذا من الجيد أنك تراجع المحكمة. يقول يحق لي تجديد الرخصة خصوصا أن موقف خدماتي، إيقاف الخدمات يعق كثير من الإجراءات الحكومية وأظن تجديد الرخصة منها. يا شيخ تاريخ الفاتورة في دعوة مالية يعتبر أمر جوهري يغير حكم القضية؟ حسب القضية وحسب تفاصيلها ما أدري، لكن أحيانا بعض التواريخ أكيد تكون لها تغيير وأثر في الدعاوى. اشترى شخص مزرعة بوثيقة وأنا اشتريت المزرعة من الأخير ورغبت تقديمها منصة إحكام، فوجئت بأن البائع الأول يظهر صك للمزرعة وهنا قمت دعوة طلبت فيها إثبات ملكيتي للصك، أليس هذا هو؟ فهمت أن امرأة تقول شريت من شخص، تقول الشخص اشترى من شخص ثم الشخص باعني. أنا اكتشفت أن البائع الأول أو الثاني في سؤالها أن معه صك أصلا، فليش أرفع في المنصة أرفع عليه إثبات تملك؟ خيار جيد مبدئيا على التصور اللي تصورته، جراء جيد. المحامي أرسل له لا يرد كيف أتعامل معه ولا أعرف ماذا حصل معه من إجراءات بعد مقابلة أخذ الزوجة المتحدث باسم عائلة الخصم، أفيدوني مأجورين. أولا من حقك، طبعا أنا ما أتكلم فقط عن المحامي، أي شخص بينك وبينه تعاقد أو التزام لابد يلتزم بهذا الالتزام. مثلا يفترض أن يكون بينك وبين المحامي آلية في التواصل،
يفترض أنك تخاطب على آلية التواصل، لو ما تجاوب معك تتخذ الإجراء بناء على الاتفاق اللي بينك وبينه. يعني ليس من المنطق أنك تتواصل معي أو مع فريق العمل ومع المكتب في أي تواصل، خصوصا إذا كان يترتب على ذلك أضرار ونحو ذلك. ودي لو توقفون الأسئلة فضلا، لأن أتوقع كذا غطينا، بالكاد أن نقدر نغطي الأسئلة الموجودة. أنا شوي وأتوقف، خلنا نشوف أسئلة كثير. الزيارة في الحضانة، هل يستطيع الأب أخذ أطفاله اليوم أو يومين؟ حسب تقدير الدائرة والحكم. يعني في أطفال تأخذهم يوم يومين، وأحيانا أكثر وأحيانا أقل. طبعا وش الفرق؟ الفرق في عمر الأطفال. أنا بعطيكم تقسيم جيد أو قاعدة طبعا ما هي بقاعدة معمول بها لكنها تقريبية. عندنا الأطفال من الصغر إلى العمر السنتين، هذا يعد في حكم الصغير جدا. وعندنا من السنتين إلى الخمس تقريبا، هذا في عمر إلى الخمس إلى الست، هذا في العمر المتوسط اللي يعتبر يعني ممكن انه يخرج، ممكن انه يبات. وعندنا من بعد الخمس وطالع هذا يعتبر طفل كبير الى ان يتجاوز سن التمييز. هل يعقل بيع مزاد؟ او خلينا نرجع قبل لا يكون اظني فوت بعض الاسئله. يقول زوجتي طلبت الطلاق وانا ما ابي اطلق، وقلت لها اذا تبغى اخلعي، اذا جلست معلقه بك يكون في ضرر لي او احتماليه القاضي يحكم لها، مع العلم انها قالت لي كانت مجبوره من اهلها بالزواج وما عندي اثبات، لنا سنه متزوجين. على كل حال اذا هي التي رفضت الفراق، عفوا رفضت الرجوع لبيت الزوجيه، انت لا تجبر على الطلاق، الرجل لا يجبر على الطلاق. هذا الطلاق هو خيار بيد الرجل، واذا المراه هي التي رغبت فكما قال النبي صلى الله عليه وسلم أتردين عليه حديقته؟ قالت نعم، قال خذي الحديقة وطلقها تطليقا، يكون الإجراء الآخر الخلع. طبعا هذا بناء على العرض العام، قد يكون هناك أسباب للفراق أو لعدم الرجوع، هذه تختلف حسب الأسباب. آمين وإياكم وبارك الله فيكم. يقول إذا انتهت الجلسة يطلب مني المصادقة، هل أصادق إذا كان ضبط القاضي ناقص لم يكتب لي كل ما أمليته أو في خلل بسيط؟ يرجع إذا كان في خلل مؤثر في موضوع الدعوة ممكن إنك ما تصادق، من حقك. هل التصفية في الشراكة مضاربة لها خبير بالمحكمة يفصل فيها؟ إذا تقصد تصفية شركة مضاربة في خبير، حسب في حاجة للخبير أو لا. طيب إذا تم رد الدعوة من رئيس الدائرة وكان حكم مبني على كلمة مجتزأها من أسانيد الدعوة أنها ليس لدينا صك، يتم رد الدعوة من رئيس الدائرة وكان حكم مبني على كلمة مجتزأها من أسانيد أنها ليس لدينا صك، اعترض على الحكم. ودي البعض إذا جاء يعرض يبين وش سؤاله يعني بالضبط، أنا ما يفهم السؤال. طيب يقول تعديت سؤالي جزاك الله خير مرتين، وجزاك الله خيرا. طيب برجع دوره. اللي عندي إضافة ولا بفيدنا، ترى نرحب بالجميع ونستفيد منكم. لي يا شيخ قضية وحولت لمحكمة التنفيذ وطبق قرار 46 لي 9 شهور، هل أقدر أوقف راتب الخصم طولة القضية؟ طبق قرار 46 لي 9 شهور، الأصل يوقف الراتب إلا جزء طبعا، أو يسحب جزء من الراتب والباقي يأخذه المدين. يعني المدين لا يوقف راتبه بشكل كامل، لكن أي مبالغ أخرى نعم توقف. طيب هذا السائل يقول أنا صدر لي قرار 46 ومن ضمن القرارات أنه تم الحجز على مبلغ في حساب المنفذ ضده ولم يكتمل، وتم تحويل المبلغ على حساب المحكمة. هذا جاوبت عليه. إذا عند التصفية تغيرت أسعار البضاعة في السوق، ما المتبع؟ يفترض طبعا عند التصفية تباع بسعر السوق، هذا المفترض. وإذا كان في تقييم وتغير التغير واضح تطلب من الدائرة إعادة التقييم. يقول عندي قضية وحكم فيها بحكم قطعي وحلف اليمين وواجب التنفيذ، هل تفتح مرة ثانية ولا لا؟ الأصل إذا حكمت بحكم قطعي ما تفتح مرة ثانية إلا بالتماس أو أن ينقض الحكم. هل تدخين الأم للشيشة من مبطلات حضانة الأم؟ أي شيء في أثر سلوكي
أو أخلاقي ديني، كذلك أثر على صحة الطفل، هذه كلها من المؤثرات في الحضانة، وكل ما زاد الأثر كل ما كان مبطل من مبطلات الحضانة. يعني لا شك أن هذه من الأمور المؤثرة، التدخين والشيشة أكيد أنها من الأمور المؤثرة. كيف أرفع دعوة على شخص ما أعرف معلوماته؟ للأسف الشخص اللي ما تعرف معلوماته ما تقدر ترفع ضده دعوة، إلا إذا كانت دعوة جنائية عند الشرطة تقدم شكوى ولازم تعرف مكان الشخص، لكن بدون هوية ما تقدر. لذلك لا تتعامل مع شخص بدون هوية. تراك إذا تعاملت مع شخص بدون هوية كأنك تتعامل مع شخص مجهول، يعني كأنك تعاملت مع شخص خارج المملكة، لأن ما حد يتعامل معك بدون هوية. هل يعقل بيع مزاد المخطط بأمر التنفيذ بدعوى ما أدري بعد جلسات وصلح تتبقى ما يقارب 300 ألف فقط؟ الأصل إذا بقي شيء من الدين وهذا الشخص أو هناك مطالبة بتصفية عقار ما، الأصل أنه يتم التنفيذ حتى لو كان زي الآن. طبعا أنا فهمت من السؤال أنه يقول كيف أنه ينباع هذا العقار لأجل التنفيذ وما عاد بقى من المديونين 300 ألف ريال. الأصل أنه يباع لتوفية الدائنين أيا كان، أو إذا كانوا ورثة كذلك الأصل أنه يباع. رفعت دعوى وقبل يوم من موعد الجلسة طلبت تأجيلها وشطب القاضي القضية، مضى على هذا الشطب أكثر من 4 أشهر. هل أستطيع فتح الدعوة هذه بعد شطبها؟ ممكن تقدم اعتذار، انك انت يعني ما نقول اعتذار، الاعتذار طبعا الدعوه بعد 60 يوم خلاص تكون كأن لم تكن، الغيت القضيه، لكن ممكن تطلب من القاضي الرجوع عن الشطب. لو رجع عن الشطب الدعوه تكون باقيه، تقول اني انا اعتذرت فما كان اجراء القاضي لما شطب القضيه اجراء سليم. طيب يقول عندي سؤال. دعوة مطالبة من مؤسسة فردية ضد شركة دعاية وإعلان، قيمة المطالبة أقل من 40 ألف، الاختصاص النوعي للمحاكم التجارية أو العامة. أقل من 40 ألف، الاختصاص النوعي للمحاكم التجارية أو العامة. أحتاج أرجع إلى تفاصيل الاختصاص حتى أتعرف على بعض التفاصيل لأنها مهمة في معرفة نوع المطالبة، وبناء عليها نقدر نقول هي من الاختصاص التجارية أو من الاختصاص العامة. ما هو نوع العلاقة التعاقدية بين الطرفين، هل هو عمل تجاري أو غير عمل تجاري؟ وممكن ترجع إلى المادة 16 من نظام المحاكم التجارية تقدر تتعرف أكثر. قريب صدر عليه حكم بالسجن 10 أيام، حق خاص عمره 80، مصاب بالسرطان والجلطة، هل تشفع له من التنفيذ؟ وورقة المدة عليه تتقدم بها لها أكثر من 10 سنوات. إذا كان هناك تعذر لتنفيذ الحكم ممكن يتقدم بدعوى أو بإثبات ذلك لدى الجهة المختصة، إما وقت التنفيذ أو كذلك عند الدائرة اللي أصدرت الحكم، ويعاد النظر في الحكم ويثبت هذا بتقارير طبية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. هل تقبل شهادة الأعمى في قضية الدين، علما أن الأعمى فقد بصره بعملية جراحية سابقا كان يرى؟ نعم، الأعمى إذا كان مصدق وعدل تقبل شهادته على اللي يعرف، سواء كان بصير وشاهد أو كان يسمع وسمع. تم رفع عليه سندات وثبت تزوير سندات لأمر، كيف طالب بتعويض من الضرر الواقع عليه من أثار المادة 46؟ ارفع على الشخص اللي زور عليك واذكر الأضرار وطالب بالتعويض عن الأضرار. قامت محكمة التنفيذ بتحويل مبلغ نفقة بالخطأ لطريقتي بلغ مجموع أكثر من 50 ألف ريال، كيف طالب بمبالغ مستقطعة بالخطأ وفي أي محكمة؟ الأصل يرجع القاضي التنفيذ، ولعل القاضي إن شاء الله يتجاوب معك ويرجع لك المبالغ المحولة بالخطأ أو يخصمها، يعني الفترات القادمة مثلا في نفقات يخصمها. إذا ما تجاوب القاضي معك ترفع دعوة أخرى وتطالب باسترداد المبالغ. وطالب شخص مبلغ 12 ألف ريال أجرة عمل، فما هي المحكمة المختصة؟ الرجاء وقف الأسئلة فضلا حتى بس أقفلها وأنتهي، ما ودي أرد أحد ولا ودي أحد يكون له سؤال ولا جاوب عليه. طيب في أخ يقول إني تجاوزت سؤاله برجع. مساء الخير، عندي ولد غايب عني حوالي،
هذا السؤال. حوالي 7 سنوات، وقد اشتريت له سيارة وأعطيته بضاعة عشان يترزق، ولكن أتوظف رمى السيارة خربانة والبضاعة صرفها، وقد طلبت أن يعوضني عن السيارة بسيارة جديدة ورفض. إيش أسوي؟ ترفع الدعوى ضد الولد، تطالبه بالأشياء اللي أتلفها أو ضيعها. العجيب في بعض الأسئلة تجي متأخر، يعني أرجع لبعض الدقائق ألقى بعض الأسئلة طالعة كانت يعني معلقة ثم طلعت لي ما أدري، لأن الأسئلة الحين يوم رجعت في أسئلة كثير. طيب على كل حال، أرض متعارف من 30 سنة أو أكثر أنها لأسرة، وتوفي جدهم صاحب الأرض، وبعدها وجدوا أن الصك باسم أبي الجد، وجاء أبناء الأخ الجد يطالبون ببيع الأرض وتقسيمها. هل من الممكن أن يحكم الأسرة ويعدل الصك أو لا؟ أحتاج أتصور التفاصيل أكثر. دعوة هذه انتهينا منها. مطابقة الصك بيد المدعي على الواقع، وهل يدخل الطريق المشار إليه ضمن أرضهم أم لا؟ ماذا يقصد بذلك القاضي؟ أحتاج أطلع على السياق كامل، صعب أني أجاوب كذا. أنا تضررت من إقرار كتب علي من محامي خصمي، كيف أقدم تعزير على مكتب المحامي الذي كتب علي الإقرار بالحيلة والمخادعة، أو كيف آخذ حقي من مكتب المحامي؟ نجي نشوف وش معنى الحيلة والمخادعة في نظرك. هل الإقرار كان تزوير؟ إذا كان تزوير هذه لها طريقة ولها جواب. إذا كان بالحيلة والمخادعة تثبت الحيلة والمخادعة وتبطل الإقرار. وإذا ثبت أنه وصل بهذا الإقرار أو أنه احتال عليك حيلة تعتبر من التزوير أو تعتبر من الأمور المجرمة، ممكن تقيم فيها دعوة جنائية أو دعوة جزائية. حولت الشخص 1000 ريال، هل أقدر أرفع عليه قضية أو المطالبة عن طريق الشرطة؟ نعم، قضية. محمد فهاد يقول تجاوزت سؤالي المرة الثانية، عذرا والله يا أخ محمد. وين محمد فهاد؟ الأسئلة ترى عندي كثير جدا، يعني ودي أجاوب على الجميع، لكن طيب يقول هنا تجاوزت سؤالي. شخص كتب عقد مع شخص بصفة صاحب مؤسسة، واتضح لاحقا عن طريق وزارة التجارة بأنه ليس بصاحب المؤسسة الفعلي، هل يرفع القضية في التجارية من المحكمة العامة؟ يقول شخص كتب عقد مع شخص بصفته صاحب مؤسسة. الآن لابد أعرف وش نوع المطالبة اللي تطالبها الآن. شخص كتب مع شخص بصفته صاحب مؤسسة، واتضح لاحقا عن طريق وزارة التجارة بأنه ليس بصاحب المؤسسة الفعلي. أول شيء وش نوع المطالبة عشان نقدر نعرف وش الاختصاص، هذه لابد أن تعرف. كذلك نوع الشخص المطالب، هل هو تريد أن تطالب بالمؤسسة ولا الشخص الفعلي؟ هذه لابد التفاصيل يتعرف عليها حتى يستطاع أن يحدد محل الاختصاص. طبعا الاختصاصات مهما نراها أنها يسيرة، لكن أحيانا جزئية واحدة أو بسيطة تغير الاختصاص بشكل كامل. قامت محكمة الاستئناف بتأييد حكم مبني على فهم خاطئ لوقائع الدعوى بسبب اطراحها المستندات المقدمة لها دون مناقشة أسباب الاعتراض، وبعدها رفضت النقد. ما الحل؟ ما في حل بعد هذا إلا أنك ممكن تتقدم بطلب التماس إذا وجدت عندك أوراق جديدة، أو إذا كان منطق الحكم يناقض بعضه بعضا وفقا لما جاء في نظام المرافعات الشرعية في المادة 200. طبعا المشكلة أنه قد يكون مضت مدة الالتماس في المادة 201، لكن أبرز ما يكون اللي هو الالتماس. ودي يا أخوان أجيب الجميع، حقيقة سعدت كثيرا بهذه الجلسة العابرة، ويمكن كان التبليغ قبل وقت بسيط لأن أنا خشيت أن يكون العدد كبير، وزاد ما شاء الله تبارك الله العدد مبين معي عدد في بركة، والأسئلة كثير، وأنا أبحث في الأسئلة وأقرأ أكتشف أن في أسئلة كثير صارت جت يعني في وقت متقدم، يعني مثلا الساعة 9:03 9:10، لكنها ما كانت طالعة معي. بس صعب أني أرجع الآن على الأسئلة جميعها،
لكن إن شاء الله أرجو أن أكون أجبت الجميع أو أجبت الأغلب، واللي ما أجبته فالعذر منكم، واللي تواصل ودي أجيب الجميع. حتى في قناة اليوتيوب عادة لو استطعت أن أجيب الجميع أجبتهم، لكن أحيانا الفريق في بعض الأسئلة البسيطة يجيب عنها فريق المكتب، وبالود لو كل شخص أجلس معه وأستمع له، لولا كثرة التواصل وكثرة الإرسال في جميع المنصات. سعيد بكم ومنكم نستفيد من مشاركتكم، ويسعدني أن أجيب عليكم جميعا، وكذلك اللي عنده طروحة أو عنده اقتراح أو أي شيء من ذلك فلا يتردد أن يرسل، سواء في هذا المكان أو في غير ذلك من المنصات لدينا. إذا كنتم تفضلون أن ننزل هذه الحلقة الأسئلة والأجوبة في القناة نزلناها، لأن بالإمكان ننزلها بعد ما تنتهي أو بعد ما ننتهي من البث. الله يحفظكم ويوفقنا وإياكم، وحبيت أن الطرح يكون بسيط وعفوي، وإن شاء الله أنه يكون متكرر حتى نقدر نخدم أكبر قدر ممكن من الناس. الله يجزاكم خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، أفضل تنزيلها على اليوتيوب. إن شاء الله. آمين، وحفظكم الله وبارك فيكم.